عمليات للشخير. هناك الشخير اللي نعمله داخل العيادة، وهي من عمليات تعتبر الحديثة والمتطورة، وهي عملية شخير تحت التخدير الموضعي تستغرق حوالي 10 دقائق. هي العملية بحد حالة هي دقيقتين بدون جرح وبدون قطرة دم، وتخدير طبعا موضعي قبل حوالي 8 دقائق، فكل الحالة تصير حوالي 10 دقائق. العلاج الثاني للشخير في بعض الحالات تحتاج إلى تخدير عام، وهذه العملية راح نعملها اليوم تسمى باليو في بي بي، ويتم بها إزالة اللهات وقسم من سقف الفم الرخوي حوالي مليم إلى مليمين. راح نشوفها اليوم هاي بالعملية. مع تحيات دكتور محمد فاق، استشاري أنف وأذن وحنجرة وتجميل الأنف.